كرات الحلو بخبز التوست والجبنة بتشهي. بنجيب 4 قطع توست، بنشيل الحواف على القطع الخبز، بنخلي بس اللب اللي من جوا. بنبلش نفتفت الخبز. بنضل نفتفت ليصير بالنتيجة اللي انتو شايفينها. بنضيف شوية حليب، ما في مقدار معين لأنه كل نوع خبز بياخد مقدار مختلف عن غيره. بنضل نعجن ليصير شكله زي العجينة. ناخد قطع صغيرة قد ما انتي بدك تكون شكلها، يفضل انه بهذا الحجم. بناخدها بنفردها بإيدنا وبنحشيها بقطع الجبنة الكريمية غير مملحة. وبنكورها هيك. نحن خلصنا الكمية كلها وبلشنا بالقلي. بنحمي زيت قلي وبنسقط الكرات اللي عملناها. وبنحرك فيهم بس نكون سقطنا الكمية كاملة. أول ما يصير لونهم ذهبي بنشيلهم من الزيت، بنحطهم بطبق التقديم. أنا زينتهم بالفستق الحلبي والقطر، وصراحة بتشهي.